Ini maksudnya nih, ya lah. ايوه عندي ماما بيجي قاعد ولا زوارجة؟ لا انا كنت شايلها فجأة ملك. ايه الله كيف حالك؟ حجة اللي هنا حجة اللي هنا نساء هناك هي صلاة نساء هناك هي النساء يحتلون تأتينا الباب ما عبد الله هي حجة هي اللي هنا هي حجة هي كمان هي كذا هي حجة أنا حجة ارجع خلاص ولا باقي؟ هتخلي بنتك معاك؟ خلاص الحين؟ ها؟ خلاص الحين؟ ها؟ الحمد لله أنت بتقعد يا عم؟ تجلس؟ تعال اجلس اجلس رجالة هنا لك لك
ने बेचे सोयाबीन काम कर ले फोन पे